طارق، قاسم، خويا بشير، محمودي، العقرب. Merci beaucoup بيس. عيط لها بصح معليش، أنا والله نشكلها. مشكورين، شكرا. مسكينة. شكرا والله، بارك الله فيكم. المفيد. والله جورة، معليش، normal. فردوسة أنا كنت ودي اللي كنت فردوسة تعرش. صح، يجي من فوق، هيا ما كاش، الله غالب. ميرسي على الطيارة. شكرا، بارك الله فيكم، مرحبا. ميرسي. مرحبا، مرحبا. تحكم منو؟ ما راح احكم انا. اي، انا بعد. ابو جمعه فوبيا. زونت في العالم. يلا نشوفكم. برك تسوكي. هذا روزي. سوينا عمارة. ما في يا اخي. أحكام. روزي، احكام ما في احكام، سماح سماح. الله ليش ما يسعدك. في؟ اه، شكرا. كذا ما في احكام عشان انت ما تدور روزي المرة الجاية. روزي احكامك المفروض. يلا موفقين يا اخوان. ابو جمعه فوبيا، ربي يوفقكم يا اخوان. شكرا لك ابو حمد، والله شكراً. نراكم على خير، موفقين خير. والله شكرا لك. اهلا وسهلا. شكرا، معلش خليت لك عصا طرف، صح، معلش. كل توفيق لكم. الصحي الصحي. هما وجع. حكمت دقيقة الاخرى. على نفسك، يوه، شو بك؟ بعدهم معلقين القهوات بحلقك؟ عم ينزل القهوات من حلقة. اقرف اقرف يا راسي. وينو فوبيا؟ شو عرفنا فصل. وش بيه فوبيا؟ والله انت مشكورة يا حبيبتي يا عيوني. نورت، شلع قلع شلع والله قلع. انت نورت، بصح اليوم انت تبدو جميلة روزي. عن جد؟ والله انت جميلة. اه، الا عن موديلك. درتي فيها قارو. ينزلوا لي صلاة عين، انا شو عامله؟ بس بدي اعرف. وين راح فوبيا؟ شو صار معه؟ ايه، شو بك؟ الحب. وين راح فوبيا؟ قولي لي وين راح قلبك، ماشي تقولي لي وين راح فوبيا. فوبيا مسكينه، الله غالب، طاح بالتليفون. طفالوا التليفون، يعني طفالوا التليفون، ممكن طفالوا التليفون فوبيا. طفوا له التليفون. التليفون طفال. كم مروح احمد؟ خدام صباح؟ الصباح راك هنا؟ هاي احمد، احمد تصبح لي على خير احمد، تهلا لي في روحك احمد. شكرا خويا احمد، بارك الله فيك. قال لك تبند فوبيا، تبند. لا عليكم فاتح، كذابين. يا صبري نحوس عليه. طفى التليفون. طفالك التليفون صاحبي. طفى التليفون. دقيقة نجيب ال team تاعي، تلعب انت وروزي، نلعب انا وال team تاعي. سمع، انت عندك team ك. وما تدورش، ما تدورليش بها please. شفت؟ تستاهل. ما لا فاني انا نوصيك فوبيا، انا ما زيدش تدور لي بروزي. انا jamais سيت ندور بروزي. ايه، بصح انت يا بدي تربح لي العيب الاول. انا الناس كان يشاهد. انا jamais سيت ندور بروزي، كاش خطره درت عليه، درت بيك. ها؟ روزي، كاش خطره تغزلت بيك. روزي روزي. نعم. مليون فصاعدا فوبيا يقول لك كلام مو منيح يعني، ولا يطلب رقمك ولا شيء، خبريني. في حياتي ما طلبت رقمها. فوبيا محترم والله. اللي انا جايبها بالك يا ابو جمعه تطلب اي رقم ولا تحاول. والله انا عندي دامتي، هاي دامتي فور عليها هاي. شوف روزي شوف. لا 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 لا، لا. خوتي راهي تلعب، عيطوا لها. ولا. عندي دادامتي فور عليها، وش بيك تي؟ صح روزي. روزي تشوفي نفسك اجمل وحده في تيك توك. الجمال مش بالشكل فوبيا. اه صح بالروح. هي عندها جمال العقل يعني. جمال مش بالشكل. سبحان الله، معلومة جديدة ما كنتش نعرفها. احنا نشوفوا للعقليه. في اشخاص فوبيا ما عندهم الجمال لمقاييس الجمال اللي هي بتعتبر مقاييس جمال، بس فيهم قبول، فيهم جاذبية. سمي لي شخص واحد برك. انت عندك الجاذبية ما لها الارضية. داعي اتكلم يعني انه في ناس مو حلوين بس عندهم جاذبية، ما لها داعي. هذه هي. هذه هي. جمعة روز. هلا يا ام عمر. مبروك فوبيا. زيكم. أم عمر. فوبيا. ام عمر هلا. فوبيا. الله يسمح لك دنيا واخره، ورانا حندير النواظر. أم عمر. نلعب جولة حكام مستشفى. حكم مستشفى مجانين. علاش احنا déjà رانا في المستشفى، واش نزيد نعمل؟ كيفاش انا مع روزي. بصح صبر. يعني واش جبت؟ تسمى كيفاش انت مع روزي وانا مع ام عمر؟ مع روز المعروس. يا خويا انت بدلتني. ايوه. قلت لكم اني جايب تيمي. هاي تيمك، هاي تيم. مع بعض يا اخواتي، ناخد الجولة لو سمحتي قلبي. guys تكبسوا share، تكبسوا share، تكبسوا share، كبسوا شيرو. كمسوا مرة شينو. ما لقيتش واش ندير. كبسوا شيرو guys. جولة بحكم وخلاص. هاي خاوتي، هاي. نكمل بقى يا اخواتي ممكن؟ عطوني ال référence، ال référence. شوفوا ال référence. ها فوبيا جاي يزوخ عليا، انا قلت راح سيع عيني راح يخرجوا. ها ال référence. ماشي انا اللي جبتها، ماشي انا اللي جبتها، روزي اللي جبتها. لا لا، انت قلت لي راح نجيب وما كان لها demander الروملو تاعها. ها هي ليك. يا ام عمر. guys تكبيس. نعم. انا عملت لك follow، عملت لك follow. عيونش. ايه ال follow عمر تاعك. انت كم عمرك عمر؟ اعتبرني كتير. اسمك ايه؟ اسحاق. اسحاق حبيبي. حبيبتي انت يا ام عمر. على راسي اسحاق. والله انت قلبك مليح يا ام عمر والله. على راسي حبيبي، شكرا. انت من مصر؟ مصر. كل الاحترام لك ام عمر. الجزائر انت؟ انا من الجزائر. على راسي اهل الجزائر. تعرفي ابو جمعه؟ تعرفي ابو جمعه؟ ابو جمعه ده حبيبنا كلنا. حبيبنا كلنا. هذه خابي تعرفها، هذه تقول لي ما نعرفها. نعرفها انا ام عمر، اسالها ولعبت معاها. صديقي على طول بيلعب معايا. على طول. ام عمر والله الريزوم. ام عمر قلبها مع بعض يا اخواتي. ارحبوا ارحبوا ارحبوا. انا ندير في اللعيب هذه، انا هذه الجولة ما تنحسبش parce que ما جيت ما جبتش تيمي. جيبوا لي دادامتي، وراي دادامتي، جيبوها لي. ابو جمعه. وين راك؟ راني في المنزل. على ماكش دير live في الطوموبيل. راي bye bye على الجزائر اخواتي، على راسي. والله توحشنا لي 4000 نقطة بس ما لهمش لازمة. والله راي بدلت ليكم، انا بدلت ليكم. شكرا على راسي. شباب تريكم 4000 ما لهمش لازمة اخواتي. حد يكمل الدبل 4000 نقطة. هاد السنة يقولوا لها دوك يجي. صار صغير حتى. ايه بدل طفله، بدل كاس. يسعد قلبك يا مرمى. بدل بوكسر، زعما شغل بوبيه تاعكم ما فهمتش انا. يسعد حياتك يا مرمى، ده انت اللي قلبي قسما. انا في الحبس في ليون حنطلع. هنحكم يا قالوا لي اسمه ايه يا اخواتي؟ حلو. مرمر يا مرمر. لازم الصوت. ايوه حبايبي احلى جيش يا اخواتي. حاب نعرش لكم برك، ماشي زعما رجله ولا كش انا حاب نعرش لكم برك والله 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 انا حاب. سلام يا مرمر، سلام. كمسوا مرتاجو شينو خوتي، ربي يحفظكم وينوركم. كمسوا مرتاجو شينو خوتي، تكمس مرتاجو شين، تكمس مرتاج شين خوتي، من فضلكم فضلا وليس امرا. تكمس مرتاجو شين خوتي، تكمس مرتاجو شين. تكمل سمارتاج وشين خاوتي. تكمل سمارتاج وشين خاوتي. هنكسب ولا مش هنكسب؟ ماكش راح تكسب. ام عمر نكسب ما دام انت معي هون. ام عمر انت عندك اولاد؟ عندي 4. والله ما شاء الله. بنتين وولدين. والله ما شاء الله. شو اسمهم؟ انت كده داخل في الغميق قوي. Okay، sorry، سامحيني. سلمي لي عليهم كثير. بيسلموا عليك كلهم. انا عشت بزاف، خصني شيء. ارحبوا ارحبوا ارحبوا. من ساعة ما قعدتوا تجيبوا لي جيش وانا لايفه.